السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم، فيديو جديد على قناتي. اليوم غنتكلم لكم على واحد الحناء طبيعية، صباغة الشعر. الناس اللي باغيين يصبغوا بحناء طبيعية، ويعني بزاف ديال الناس المتتبعين ديالي اللي كاينين عندي في القناة ديالي كيسولوني وكيصيفطوا لي، كيقولوا لي عافاك قول لنا على شي حنة اللي رائعة كتعطي اللون يعني وما فيهاش مواد كيماويه، ما فيهاش الامونيا، ما فيهاش باريوم. ما كانش عندي شي حنة اللي efficace، يعني مجربه وكتعطي اللون وكتكون ما فيهاش الامونيا. داكشي علاش ما درتش لكم حتى شي فيديو، لان كنت ما داخلش شي حاجة مزيانه صراحة. كانت جات واحد الحنة اللي رائعة جدا، الاسم ديالها هو الينا. صراحة الينا حاليا هي احسن حناء الصباغه ديال الشعر او زي صباغه الشعر، والناس اللي باغيين يصبغوا على قبل الشيب بغا يديروا شي حاجة اللي طبيعية، الصراحة غنصحكم تاخذوا هاد الينا. الصراحة كتجي واحد الكمية اللي قليله وكتقطع بالزربه، حيت هي كتجي من الهند، كتجي من الهند. الصراحة ما فيهاش الامونيا، ما فيهاش الباريوم، طبيعية، يعني الثمن ديالها مناسب. كتجي فيها 6 ديال الساشيات، حنا كتجي بحال هكا فيها 6 ديال الساشيات صغار بحال هادو، تقدري تستعملي غير النص ديالها او على حسب الشعر ديالك، يعني تقدري تستعملي النص، تقدري تستعملي يعني غير الربع منها. الصراحة رائعة جدا وكتبقى واحد المدة طويلة. واش مزيانه؟ كتعطي نفس اللون اللي كتلقيه هنا، يعني عندك هنايا dark brown اي بني مغلوق، غادي تعطيك بني مغلوق. فيها ثلاثة ديال الالوان، فيها dark brown اللي هو البني مغلوق، وفيها الاسود ال noir حتى هو الصراحة كيخرج بزاف. هذا natural black اسود طبيعي. وفيها اللون الثالث اللي هو marron طبيعي natural brown. الصراحة دابا نيت راه جات واحد الكمية اللي قليله، وكانوا بزاف ديال الناس مع جربوها الناس وبزاف كيقلبوا عليها. دابا هادي يلاه كي جات، الناس غير كيسولوا عليها، يعني كل نهار لقاوها جات. كاين اللي خدا فيها 3 الباكيات، 4 الباكيات، لانها كتقطع، لان اي حاجة كتكون زوينة كتقطع بالزربه. هادي كتجي من الهند والثمن ديالها راه ما غاليش، الثمن ديالها ما غاليش، كدير 30 درهم، يعني 5 درهم sachet باش غتلقاوها. يعني لقيتوها في الحومه ديالكم ولا عند اللي كيبيعوا الحنة الطبيعية بحال هكا، غتلقاوها عنده غيحسب عليكم 5 درهم ال sachet. ماشي ديك القضية ديال انه يبيع عليك بكثر لان غتكون تقطعت ولا شي حاجة. المهم نقول لي راه كدير 30 درهم. الصراحة هذه كتعطي اللون رائع، بزاف ديال الناس جربوها وما بغاوش يديروا شي حاجة اخرى. مثلا ما بغاوش يديروا هذيك شركة باتيكا ولا رويال وداك الشيء الاخر، لانهم عرفوا هذوك كيحرشوا الشعر، كيطيحوا الشعر، فيهم امونيا. هادو راه ما فيهاش الامونيا، خالية من الامونيا وما فيهاش الباريوم، وطبيعيه، ما كطيحش الشعر، بالعكس كترطب الشعر لان مديوره من اعشاب طبيعية، يعني كتعطي اللون ملي كديرها الشعر ديالك، كتعطي اللون في ظرف 30 دقيقة. والمدة باش كيعاود ثاني يبان الشيب او لا باش يطرطق الشيب راه مده طويلة، كتلقى يعني واحد المدة اللي طويلة عاد تقدر يعني تعاودي ثاني ديرها. يعني boîte وحده راه كافياك. الصراحة بزاف ديال الناس خداوها من عندنا وداوها وراوها لصحاباتهم، وخداو بزاف ديال الناس الاخرين حتى هما خداو منا، وجاو في الاواخر ما لقاوهاش، قطعت لواحد المدة ديال 5 شهور باش تقطعت. ودابا حاليا يلاه كي جات، ومني جات راه الناس كتلهف عليها، يعني كتخاطف عليها، خداوها بزاف. والكميه اللي جات هي قليله اللي كيدخلوها السيد اللي كيدخلها من الهند، كيدخل كمية قليله، يعني هي كتهز واحد l'espace اللي كبير، يعني ما خصوش يجيب لنا واحد l'espace، ما خصوش يجيب لنا واحد ال quantité كثيرة، كيجيب لنا واحد ال quantité غير شوية كيخلطها مع الساعة الاخرى. المهم كتكون قليله شوية في السوق، واحد كيدخلها السوق ماشي بزاف باش تلقاها موجودة عند اي واحد. وكنتمنى ان شاء الله تجربوها، الصراحة رائعة جدا، غادي تجربوها وغتردوا عليا الخبر. وحتى اللي جربها، يعني ديال اللي déjà جربها او اللي عارفها، يكتب لي في ال commentaire كيفاش جاتو. المهم والناس المتتبعين ديالي اللي عارفين عندي قناة وعندي المحل، يعني الناس كانوا كيسولوني عليها، كيجيو عندي حتى المحل كيسولوني عليها، راها جات. وان شاء الله راه غادي نخلي ال clients ديالي اللي وصاوني غنخلي لهم ولا شي حاجة. راه فيها 3 الالوان، فيها الاسود و natural brown وال dark brown، يعني البني مغلوق والبني مفتوح. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وكنتمناو تجربوا هذه الحنة الطبيعية اللي رائعة جدا الصراحة، احسن من تريتشوب واحسن من الانواع الاخرين. وكنتمنى ان شاء الله ديروا like للفيديو ومتابعة اللي باقي ما دارش متابعه باش يوصلكم كل جديد. مرحبا بكم.